يا زهراء سيدة الوجود، سيدة الجنان، روح سيد الكائنات، أم أبيها المصطفى، زهرة الملأ الأعلى، مزهرة الأكوان، درة تاج الملكوت، تفاحة ثمار الخلد، نبعة نور الأنوار، سر أسرار اللاهوت، ريا السبحان المحمدي، عين قلادة شمس الحقيقة العلوية، الشجرة الإلهية الزيتونة، الفاطمة البيضاء العليا، الصديقة المشرقة الكبرى، الزهراء المزهرة، والزهرة الزاهرة، والزهرة الزهيرة الأزهار، سيدة الفطم والأفطام، فاطمة التي فطمت عقول الخلق عن معرفتها، وهي التي فطمت ذريتها وشيعتها من النار. هذا بعض شيء من بعض شيء من بعض شيء من جلال فاطمة. يا زهراء